Und dann habe ich es einfach mal ausprobiert. Und So, habe es angeschaut und gesagt, ja, das macht Sinn. okay. Das war schon gut, da kriegt sie neues فات. اهلا يا الحباب، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله تكون اموركم على خير. اليوم الحد، واحد الجو يا سلام، عرفتي ملي كتخرج الشميشه احسن نهار هو اللي كان عندي. كتحمقني انا الشمس حيت حنا مزيودين، المهم حنا عزيز كابرين ومزيودين وكابرين في وسط الشميشه وهذا. المهم ما تديوش على الحاله. شوفوا ما دايره ماكياج، نقطه الماكياج ما دايرها هكا خارجه، الماكياج لا حتى شي حاجه. المهم احبابي غاديين واحد البلاصه، ماشي واحد البلاصه، المهم غادي نتحول، ماشي غادي نتحول. لا زعما جرى عليك يقول لك لا، وجرى عليك راجلك لا جرى عليا راجلي قال لي سيري لبلاصه واحده اخرى. كنضحك معكم. المهم احبابي كيف قلت لكم ماشي غادي نتحول، وانما غادي ندوز بها غير النهار. حيت ملي قلت لختي قالت لي واش حمقى، قلت لها راه ما غاديش نعس فيها تما ولا نسكن فيها. قلت لها وانما غير بحال واحد البلاصه اللي شويه فيها المتنفس. علاش؟ قلت لها حيت كاينين عندنا مدبرات المنزل وداكشي. قلت لها ما بعض المرات ما كنلقاش مثلا راحتي في الدار وبغيت غير نكون غير بوحدي. بعض المرات كتقولي بغيت نكون بوحدي، كتقولي لي اسماء لا علاش ما يبقاوش يجيو هادو وديري كلشي. ولكن عرفتي ما يمكنش ندير كلشي، الدار تبارك الله راه كبيره، ما نقدرش زعما ندير دوك الشغالات كاملين. وداكشي هضرت انا ورجلي عليها وقال لي كيما اللي حبات خاطرك وصافي. وداكشي لقينا واحد هذا البارتمان قريبه ليه العياده، مزيانه يعني ميم با 5 دقائق بحال هكا كيجي عندي. فيها زوينه حيت الراجل ما كيقدرش يجي فوق في لابوز هذا في الغدا عندنا للدار، حيت ما عندوش البوز يعني تقريبا كبيره. يعني بعض المرات نص ساعه، بعض المرات ساعه، وما كتجي زعما 20 دقيقه 20 دقيقه جاي ضاربه في الطريق وغياكل بالزربه في الدار. داكشي قلت مزيانه. انا بالنسبه لي غيكون المتنفس ديالي ارتاح، نصور فيديوهات ونتنفس تما. ماشي نتنفس زعما راه الدار كنتنفس بها، ولكن ملي كيكون عندك مدبرات المنزل بالنهار مثلا من اثنين الجمعه، واخا انا راه عندي ما يداروا هذا، ولكن ما عرفت كيفاش غادي نشرحها لكم. اختي ما عرفت كيفاش نشرح لها، عاد فهمتها هو في الاخر. قلت لها لا، قلت لها تخلي راسك انت 10 سنين. قلت لها وانت دوك المدبرات المنزل مثلا من اثنين الجمعه وانت كتشوفي فيهم. قلت لها المتنفس الواحد يعني الويكاند يعني مع راجلي ومع بنتي. وقلت لها داكشي قلت زعما بالنهار ندوز تما الوقت زوين، حتى قريب للمدينه. وقت ما قال لي نهبط راسي نهبط للمدينه نهبط ليها. صافي هادشي اللي كاين حبابي. ورانا واحد الفوتاي غير من الدار، هو اللي غنديو دابا البارتمان، حيت ولدو كاين قريب لتما، وغيهز معاه الفوتاي باش يدخلوا على البارتمان حيت ثقيله. صافي هادشي اللي كاين حبابي. المهم حبابي المهم شتو قبيله قلت لكم راه على حساب البارتمان مازال ما غادي نوريها الصراحه حتى من بعد. صافي اميره جات هذا المربيه ديالها تشدها لنا وقلنا زعما حيت اليوم مشمش نخرجوا انا وراجلي مع بعضياتنا قهوه شي حليمه. صافي هادشي اللي كاين حبابي. صافي يلاه حبابي نتلاقاو من بعد. Skilift hier. وعلى واحد المنظر كيبسي شي لفت هكا Skilift, ja, da kann man Skifahren. عرفتي واحد المنظر خطير. خضوريه من داكشي رفيع. يا سلام. خارجين كي قلت لكم غادي نضربوا واحد القهوه. عرفتي واحد الجو زوين. شوفي راه لابسه تيشيرت، الجو من داكشي رفيع. غتكون غير شي 17 درجه، ولكن الجو من داكشي صراحه فن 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 بزاف. خلاص ما كضربش ميشا، انا راه كيطلع لي المورال ما عرفت فين. صافي حبابي يلا نكمل لكم فيديو من بعد على موضوع ديال اميره. شوف واحد المنظر هنايا غزال بزاف. عرفتي كيعجبني وقت الربيع واخا عندي الحساسيه هذه، ولكن كيحمقني.
اهلا يا الحباب. المهم دابا اليوم غنكمل لكم الفيديو على موضوع اميره. المهم كنت ذكرت في اخر فيديو ان اميره عندها حصه ديال لوغوبيدي، يعني علاج النطق. دابا باش نقول لكم نجيكم في الموضوع ديريكت. اميره كتهضر ياك، الاشكال هو انها كتهضر ولكن كتهضر غير واضح، دايره بحال باها باها لسعي. يعني كان كنعرفو دابا هادي 10 سنين ملي كيهضر بالزربه ما كنفهم حتى لعبه، ما كنفهم حتى شي كلمه. عاد كنقول ليه في بيت، قلت لي سبحان الله بنتك طالعه عليك ملي كتهضروا بواحد الطريقه اللي كيسرطوا واحد الحروف اللي ما كتسمعيهمش نتيا بودنيك، وما كتعرفي شنو كيقصد ولا شنو عنات ولا اشنو قال ولا قالت. المهم قدرت تكون شي حاجه ويراتي من هذه الناحيه، حيت دابا عرفتي اصلا كيقولوا لي صحاب، قال لي اصحاب ولا السيدات اللي كيعرف قال لي كيقولوا لي راه ملي كيهضر معنا في التليفون كنقولوا اش كيقول هذا، يعني ما فهمناش. كيقولوا لي في بيتي بين كنسمع لانغزام باش بغيتي تقدر تهضر بشويه باش نفهموك اش كتقول. سبحان الله. المهم ونقول لكم السر علاش اميره، او السبب علاش اميره عندها مشكل في النطق. اول سبب ان اميره ملي كانت بيبه ما تخيلوش شحال كانت كتنعس. يعني ملي مشينا لواحد الدياغنوستيك، يعني اختبار داروا لاميره من ناحيه زعما كيفاش كتحرك، كيفاش كتهضر، كيفاش كتلعب، التركيز ديالها، الحركات ديالها كيفاش كدير، واش كتسمعهم اش كيقولوا ليها ولا كدير داكشي اللي قال لها في مخها. المهم هادشي ملي كانت اميره هكاك، يعني بالضبط هذا 4 سنين. 4 سنين عاقله، 4 سنين، حيت قالوا لي بقات لها عامين. 4 سنين باش زعما عامين قبل ما تدخل المدرسه. وكيشوفوا كيفاش كتلعب، يعني السيده عايشه كدير داكشي اللي بغات. الدراري الصغار هما كيديروا داكشي اللي بغاو. وقالوا لي المهم كيسولوك اميره كيفاش كانت بعد الحماله ديالها، كيف ما كانوا شي صعوبات، كيفاش كانت هذا الولاده، واش طبيعي ولا قيصري، كيفاش اميره كانت كتنعس، شحال من حاجه، واش كانت كتشد التلفازه، واش كانت كتشد البورطابل. وانا عاودت ليهم كل شيء يعني. صافي. وقالوا لي المشكل فين كاين، قال لي اميره حد كانت كتنعس بزاف. عرفتي نقول لكم اميره راهي الا ما كنتش كنفيق، الا ما فيقتهاش راه ما تفيقش الدريه. علاش كالبيبي يعني من 4 شهور السيده ولات كتنعس لي 16 ساعه. اكيد راه النعاس مزيان كيساهم في النمو ديال الاطفال، ولكن قالوا لي راه في ديك الفتره ما شفتش حاجه، ما سمعاتش، ما كانش يعني اغلبيه الوقت كانت اميره كتنعس. انا كنت كنتعجب ملي كنعاودها لهنا الجيران ولا الناس اللي كنعرف، كنقول اميره كتنعس 16 ساعه. كيقولوا لي سعداتك سعداتك. قال لي حنا سميتو كل 4 سوايع ولا ساعتين كيفيق جوع ولا ما عرفتش. عرفتي لا راه لا من خوفي كنفيق بالليل 2-3 المرات، حيت كنخاف، حيت كان بيبي كنخاف. كيكون داك الموت المفاجئ. كنت كنخاف، كنمشي وكنشوفها واش كتنفس ولا كنحركها ولا كنمس عليها، كنشوف واش السيده باقا عايشه. عرفتي راه تدرت هكاك السيده العامين كتنعس 16 ساعه. عرفتي سبحان الله. ولكن كل دري هو، راه الدراري راه ماشي بحال كل دري هو. صافي قال لي السبب الاول. المهم السبب الاول ان اميره كانت كتنعس بزاف، اللي ما خلاش الدماغ ديالها يزيد القدام، يعني بقى في واحد الفتره راجع اللور بحال في النمو ديالها، او كيفاش كتمشي. ماشي زعما راه عند قولي للمتابعين توحد، لا اميره ما عندهاش توحد، داروا لها دياغنوستيك. اميره ما عندهاش توحد. انا كنت قلت لك ما عندها توحد قبل ما نمشي كنقلب في يوتيوب كنقرا كلشي، تخربقت في دماغي الصراحه. مشاو قال لي داك ما عندها لا توحد لا حتى شي حاجه. قال حيت اطفال التوحد قال لي ما كيضحكوش، ما كيديروا حتى شي ردة فعل، عصبيين، كيبكيو وكيغوتوا. واميره ماشي من داك النوع. اميره ملي كتضحك كدير ردة فعل، كدير واحد ردة فعل. المهم انا ما عنديش فكره على زعما الوليدات اللي عندهم مرض توحد او مشكل ديال التوحد. كنطلب ليهم الشفاء، وكنطلب زعما الله الامهات يصبرهم ربي، حيت داك مرض التوحد او مشكل التوحد راه ما ساهلش. هادشي اللي كاين احبابي. صافي. والسبب الثاني اللغه.
انا كنت كنهضر مع اميره باللغه المغربيه الدارجه المغربيه، وبا كيهضر بالالمانيه. يعني دماغها كيدابز يشدك بحال دابا انه يلاقي دوك جوج لغتين وما لقاش كيفاش يلاقيهم. يعني كنهضر معاها بالمغربيه وبا كيهضر معاها بالالمانيه السيده، وانا اغلبيه اللي معاها كنهضر باللغه المغربيه. اللغه الالمانيه او عامه اللغه الالمانيه كنت كنهضر معاها قليل، حيت باها خدام من 7:30 او 7 حتى ل6 العشيه او 7 العشيه، بعض المرات على حتى ل8 الليل، على حساب كل نهار. الا كانت الخدمه بزاف جاي معطل، كانت نهار الخدمه خفيفه كيجي بكري، يعني على حسب. يعني في ديك فاش هو كيجي كيبقى مع اميره واحد نص ساعه كتمشي تنعس. يعني 8 كتلقى 8 خصها تلقى بعدا نعسات، او 7 مثلا ياك. يعني قليل فين كتقبض ديك اللغه الالمانيه قبل ما تدخل الراود ياك. ملي دخلت الراود هي فاش بدات ديك اللغه الالمانيه كثيره من تما فين لاحظت انها بدات كتنسى الدارجه وبدات كتعلم الالمانيه تعلمات ليها كتهضر بها، ولكن بعض الحروف ما كتعرفش تنطقهم مزيان، وما ما كتهضرش بكلام يعني باش كتفهمها. حيت انا امها كنفهمها اش كتقول بالالمانيه ولا بالمغربيه، عرفتها شنو قالت. ولكن باها ما كيقولي شنو قالت ولا مثلا شي حد من جهه شنو قالت اميره وكنقول معها شنو قالت حيت هضرتها ما نفهمهاش. وبساط مثال بسيط نقول لكم، واحد مدبره المنزل عندنا هنايا عندها 3 البنات ما شاء الله. البنت الثانيه عاقله كانت كتجيبها عندنا هنايا، دايره كانت في عمرها 4 سنين، ما كانتش كتهضر بصفه نهائيه. وكتجي عندي واحد عزيزه عليها، كتجي عندي كتقول لي اسماء لا كنقول لها شنو قلتي؟ وكتجي امها وكتشرح لي شنو قالت، حيت الامهات هما اللي كيفهموا زعما كيفاش كيهضروا، حيت هما اللي مكبرينهم والديهم كلشي. قلت لها ما فهمت والو. ديك البنيه عرفتي راه كانت حالتها اكثر من بنتي اميره، راه كتهضر بعدا بالالمانيه، ولكن راه بنتها والو. انا ما كنفهم حتى شي حاجه، حتى مدبره المنزل ثاني حتى هي ما كتفهم ديك البنت مسكينه والو. من بعد نص عام ديك الدريه عرفتي دارت نقزات من 0 ل 100، ولات كتهضر وليت كنفهمها كلشي. تما فين عرفت ان علاج مشكل النطق كيتعالج 100%. وحتى دوك الدياغنوستيك الاختبار قال لي ما تخافي ما حتى شي حاجه، حيت فلو كنت خايفه قلت لك ما توليش ما تبقاش تهضر واش غيكون عندها مشكل في المدرسه. قالوا لي لا ما تخافيش، قال لي راه مزيان ملي اكتشفنا هذا الموضوع في 4 سنين راه غادي يتعالج. وانا هذا المشكل صراحه ما رديتش ليه بال. كان متابعين قال لي راه اسماء راه عندها شي حاجه، كنقول لا راه ما يمكنش، حيت جاتني انا عادي، حيت انا ما كتبان لي بنتي حاجه عاديه. امتى بان داك المشكل؟ ملي اميره بدات كتمشي للراود وقالوا لي راه في الراود فين لاحظوها. يعني انا الام ما نقدرش نلاحظ شي حوايج، البراني هو اللي كيلاحظ. وقالوا تما فين قالوا فاست كشتالت، يعني قالوا راه اميره يقدر يكون عندها هذا المشكل، سيروا ديروا داك الدياغنوستيك. طلع مزيان، راه هو هذا ما طلعش مزيان، راه نعطيكم هذا نصائح فين خصكم تمشيو. اللي كتسمعوا الصداع سمحوا لي حيت البيت كيتقاد دوك جوج بيوت اللي قلت لكم غيدار فيهم البلاكار ديال الحوايج ان شاء الله راه بداو فيهم صافي. هادشي اللي كاين. يعني واش قالوا لي الحل؟ قالوا لي ما خصنيش باقي نهضر مع اميره بالدارجه الو غير باللغه الالمانيه باش تطلق صافي، باش دماغها ما يبقاش مخربق. يعني قال لي تدير 7 سنين، يعني قال لي غير تدخل المدرسه ودوز واحد العام في المدرسه، وقال لي بداي معها عاوتاني بالدارجه. يعني واخا ما كنسخاش اسمعوا لي ما كنسخاش زعما ما نهضرش معاها باللغه الدارجه ديالنا، ولكن كيقول لي ضروري بغيتي بنتك تحسن خصها تحيد واحد اللغه. وقالوا لي اغلبيه الاطفال اللي كيكونوا والديهم الجنسيه ديالهم مختلف، يعني بحال دابا انا مغربيه وراجل الماني، قال لي اغلبيه، قال لي راه ماشي انت الوحيده اللي بنتك بحال هكا، قال لي راه كيجيونا بزاف حالات، ها اللي من السودان مزوجه بالطلياني، ها من هذا مزوجه بهذا، ولا هذا مغربي مزوج بفلان فلانيه. يعني قال لي كاع الجنسيات اللي مختلطه او اللي كيكون عندهم اكثر من اللغه ولا كاع 4 اللغات، قال لي هذيك ديما عندهم مشكل. يعني ولكن كيتعالج وصافي. وكيعطوني مثلا كنمشي لديك الكوبيتي كيعطوني مثلا نصائح بحال دابا اميره ملي نبقاو نهضروا كيقول لي تقولي شي كلمات بحال دابا فراشه باللغه الالمانيه شميطاليم، وكان كنمشي معاهم كنتعلم معاهم. كتقول ليها خصك تصفق باش اميره تسمع ديك النوط ديك النقطه شمي بحال هكا شميطالينغ
شميتالين يعني شميتالين. واميره كدير بحال هكا باش كتولي تهضر بالفصحى يعني بفصاحه وبوضوح. هادشي اللي شفت عطاتني واحد الكتيب يعني متمخن باش دير معايا يعني كندربها بالنطق. انا معاونه عرفتي بروغرام في السيمانه عطاك الويكاند كيفاش كتكون عندها البوز. معاونها لواحد الدرجه ما كتصورش. وراه من العام اللي فات اميره بدات من العام اللي فات ولدابا راه تحسنات لواحد الدرجه ما كتصورش. وليت كنفهمها اش كتقول كاع اكثر. في الاول كنفهمها ولكن ما كانش واضح ولكن كنفهمها. ولكن دابا تحسنت بزاف. حتى في الراود كان عندنا اجتماع ديال الوالدين عيطوا لينا انا وراجلي وهضرنا وقلنا راه اميره عندها تحسن. شوف عند اميره اللي ما كناش عارفينه. اميره ما كانتش كتشوف يعني بزاف الحوايج. شوف كان لعب دور ودابا ملي كنناظر دير النظر تشوف عرفتي تبدلات حياتها لواحد الدرجه ما كتصورش. انا حسيت وحتى الناس اللي كنمشيو عندهم مواعيد يعني حصصهم يعني اميره ما كديرش غير لوكوبيدي. شحال من نقطه ما غاديش ندخل فيها دابا. نعاود لكم فيديو واحده اخرى سينو دابا راهي 11 دقيقه في الفيديو غير كنهضر على هاد النقطه ديال لوكوبيدي غير باش زعما الواحد بغيت نشارك التجربه ديالي مع بنتي. يعني ما كايناش حتى شي حاجه كامله الكمال لله. حيت بعض المتابعين قال لي لا ما خصكيش تعاودي على بنتك ان راه عندها مشكل ديال النطق. وانا جاتني عادي قالت لي خلي داك السر. قلت لها اختي راه ماشي سر هذاك شي حاجه عاديه. هذا الموضوع ماشي في المجتمع ديالنا كمغربي كاين اولا في الالماني كاين في جميع الدول سيرتو الوليدات اللي عندهم كثر من اللغه عندهم المشكل. قالت لي لا حطيتي بداك السر ما خصكيش تعاوديه للمتابعين. وانا شني في شكل قلت لا راه خصني نعاود ليهم. انا بغيت نشارك حيت كاينين بزاف الامهات اللي عندهم بحال المشكل ديالي وبزاف زعما شكرا بزاف للمتابعين اللي شاركوا في التعليق ديالهم التجارب ديالهم. قال لي اسماء ما تخافيش راه انا عرفتي فرحت بزاف قالوا لي راه حتى حنا ولدي كان ما كانش كيهضر غير دخل المدرسه ولا كينطق ولا ديتو داك اللوغوبيتي وتحسن. وقلت لها راه قالوها لي في داك الدياغنوستيك الاختبار. قالوا لي اسماء ما تهزيش الهم اميره غادي تهضر. داك النطق قال لي العلاج 100% حيت فيه غير النطق. كيدربوهم كيعطوهم التمارين اللي كنديروا مع اميره في الدار باش كتولي كندربها في الايبون. كنركب ليها جمل بالالماني وانا كنهضر معها زعما دويتليش يعني فصحى. وكندير ديك اللعيبه باليد ولا كاينين اللعيبات كارت كنقول لها اميره الشنك ديال وكنوصف ليها شي حاجه وخصها تقول لي اشنا هي ديك الحاجه. ولا بحال نقرا لها قصه كنقول لها اشنو كتشوفي في الصوره او ليش كتشوفي في القصه الشخص واش عابيس ولا ضاحك واش حزين او فرحان بحال هكايا. وهي كتعطيني والصراحه غادي ديك القضيه غادي عرفتي. وانا كأم حيت بنتي هي اول تجربه لي يعني ما عنديش تجربه. انا جاي من مجتمع وثقافه واحده اخرى اللي ماشي شي حاجه زعما نقولوا خايبه ولكن هاد الالمان عندهم ثقافه واحده اخرى طريقه واحده اخرى كيفاش كيتعاملوا مع ولدهم. عرفتي تعلمت في ظرف تقريبا هكاك عام ظرف عام تعلمت شحال من حاجه زوينه بزاف معاهم. كيفاش نتعامل مع اميره كيفاش انا كنتعامل معها اصلا مزيان. وهما زادوا بحال نوروني اكثر لان شي حاجه كي كنقول واحد ما مزيودش معلم يعني كلشي كنتعلمو. انا بالنسبه لي الاميره هي البنيه الاولى. ودابا ملي مثلا ان شاء الله يجي الثاني ولا الثالث ولا الله اعلم الثاني والثالث ما جايش ودي الثاني وغتسد مادام الا ان شاء الله مثلا يجي الوليد الثاني يعني عندي تجربه مع اميره عارفه شنو غادي ندير صافي. هادشي اللي كاين. المهم قال لي راه داكشي كلشي علاج ما تخافيش. اصلا ما خايفه الصراحه يعني متفائله لواحد الدرجه ومستعده نعاون بنتي وندعمها في كلشي. انا بنتي كي كنقولوا ان كنبغيها نحماق عليها كيف ما هي عندها مشكل في النطق او ما عندهاش مشكل انا مستعده نعاونها نضحي بحياتي على قبلها غير باش زعما توصل داكشي اللي هي بغات ماشي انا اللي بغيت اللي البنت هي بغات. ومثلا حتى في المستقبل كبار قالت لي بغيت نكون هكا غندعمها ماشي غنقول لها لا الله بغيتك تكوني محاميه. هي اللي عندها الاختيار تختار الوجهيه اللي غادي تعطي فيها اكثر بزاف. صافي هادشي اللي كان حيت كاين متابعين كيشوفوا واحد الموضوع بطريقه واحده اخرى. لا ما تعاوديش علاش ما نعاودش عادي. شنو اللي ما نعاودش شي سر اللي ما خصش المتابع نعاود ما فيه ما يتعاود مخل للاخلاق. وقلت لها شوف قلت لها راه هذا الموضوع اللي غنهضر فيه غير مخل بالاخلاق بالمره بالعكس.
وبغيت زعما نوريكم اشنو كنستعمل مع امير، ولكن الفيديو غيجي طويل بزاف والله سمحوا لي. يقدر غندير في فيديو واحد اخر نقسم داكشي هادشي اللي كان حبابي باش ما يجيكمش عاوتاني الفيديو ثقيل. كي بغيتي فيديو خفيف ظريف وغتكون واقيلا شي نص ساعه خلع على الله صافي. المهم حبابي كنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم. عاودوا شاركوا التعليق ديالكم راه كنفرح بزاف، سواء كيف ما كان سلبيه ايجابيه مرحبا والف مرحبا بكم، باش حتى المتابعين اللي دخلوا كيشوفوا الفيديو كيقراو التعاليق. يعني تقول لك راه ماشي غير انا بوحدي، راه كاينين امهات وحدين اخرين، يعني حنا امهات نتشاركوا مع بعضياتنا، كل وحده التجربه ديالها مع ولدها بنتها وليداتها، واحد جوج ثلاثه اربعه. هادشي اللي كاين حبابي. واللي ما عندوش الاولاد الله يسخر ليه، الله ييسر لهم الامور. هادشي اللي كاين حبابي. خليت لكم راحه البال. مع السلامه.